تعيس سبحان الله، وكنفرحوا يعني كنتج التعاسه وفرحان، كنسبب مشاكل كبيره في الحياه ديال المواطن. عقلتي فاش قلت لك كنقلبوا على المواطنين نشوفوا درجه السعاده ديالهم غنلقاوها هابطه؟ راه كاين واحد الشركه دارت واحد الدراسه، لقاو بان درجه التعاسه ديال المواطن المغربي وصلت الى حد لم يصل لها المواطن في التاريخ. واش بعد الازمه ولا قبل الازمه ولا؟ شكون؟ ما نبقاوش بعدا نهضروا بالازمه بالمفرد، خصنا نهضروا بالازمه بالجمع. الازمات دابا المغرب كيعيش ازمات، ازمه مر ازمه وازمه مر ازمه، ولكن راه ما كاينش اللي تيقتلني قد انا. كان تيصحابني بزاف ديال المغالطات سبحان الله. هنا باش كان الواحد تيعرف راسو بدا شي شويه ينضج، ديك كبرت كنبداو نشرفوا، يبدا يخرج لنا الشيب، عاد تنبداو نفهموا شي حوايج. عندك صحابك تفهمها في 30 عام و35 و40 و45 و50 في المغرب.